كتاب جاءنا في دفتيه من الإعجاز ما امتدت قرون. كتاب الله لا تحريف فيه فلا يطغى على العقل الجنون. هل ورد نص عن علي رضي الله عنه قال فيه: أنا الخليفة بعد النبي فاتبعوني؟ علي بن أبي طالب رضي الله عنه من أشجع الشجعان في العرب، وله مواقف عظيمة في الصد والذب عن دين الله تبارك وتعالى. فهل ورد نص عن علي رضي الله عنه دعا فيه المسلمون وقال لهم: آمنوا بإمامتي، آمنوا بولايتي؟ وعلي بايع أبا بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم أجمعين، ولم يقل لهم: أنا الإمام المنصب الذي أحق بالإمامة منكم. وإياك أن تستدل بالخطبة الشقشقية فقد ضعفها كثير من علماء الشيعة، فلا يصح لك أيها الشيعية أن تستدل بها. فإن قلت أنه لم يطالب بالإمامة لنفسه لأنه كان عاجز، فالعاجز لا يصلح أن يكون إمام، لأن جعفر الصادق عندك قال أن من علامات الإمام أنه أشجع الناس. وإن قلت أنه سكت، فالأولى أن تسكت كما سكت علي رضي الله عنه، لأنه سكت كان راضيا بخلافة أبي بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم أجمعين، وحشرنا الله في زمرتهم يوم القيامة. ها